ليه دكتور متخصص في جراحات الشخير وكمان مكان ومركز متخصص لجراحات الشخير؟ كتير جدا بتسأل السؤال ده. يا دكتور انت يعني محتاجين دكتور متخصص للشخير وكمان مكان مجهز ومتخصص لجراحات الشخير؟ طبعا نظرا للمشاكل الكبيرة واللي ابتدت في السنين الأخرانية تظهر، موضوع الشخير وتوقف النفس من المشاكل العالمية، مش المشاكل بس اللي احنا بنحس بيها، لا ده بقى موضوع مهم جدا. ليه مشاكل صحية على القلب والضغط والسكر وكمان على الضغط، وليه مشاكل أسرية، بيعمل مشاكل طبعا زوجية، بيعمل ضعف جنسي، بيعمل طلاق، بيعمل مشاكل بين الأولاد وأبهاتهم، بيعمل مشاكل ما بين الأب نفسه في شغله، يبقى مشاكل في العمل، بينام جوه الشغل، بيروح نايم، بينام طول النهار. كتير جدا من الناس للأسف بيحصل ان هي بتترفد من شغلها عشان ما بتؤديش بالطريقة المناسبة. بيعمل مشاكل في المرور، حوادث، بيعمل مشاكل البنات، ريحة كريهة وشخير. البنت قبل ما تتجوز بتبقى عايزة توصل لأعلى درجة من درجات زي ما بيقولوا الجمال، وعدم صوت أثناء النوم، وريحة بقها ما تبقاش فيها مشاكل. الكلام ده مهم جدا. عشان كده كان لازم الشخير يكون من الأهمية إن العالم كله النهاردة أدرك خطورته. عشان كده السؤال، هل محتاج الدكتور متخصص؟ ما كفايه دكتور انف واذن وهو القصه تبقى سهله. لا، المشكله طبعا ان سبب الشخير عاده هو سد في مجرى التنفس من اول الانف لغايه الحنجره. المشكله بقى ان السده دي بتحصل عاده واكتر اوقات بتحصل في منطقه الحلق. منطقه الحلق دي منطقه رخوه يعني ايه؟ يعني منطقه لينه، والمنطقه اللينه دي هي المشكله الاساسيه بتحصل فيها. عشان كده اي خطأ في المشكلة دي في العملية بتحصل كارثة نتيجة وجود تليفات والتصاقات في المنطقة دي، بتبقى مشكلة كبيرة جدا. عشان كده الدكتور المتخصص لازم يبقى فيه دكتور متخصص عشان يشخص مكان السد ده مظبوط، وعشان كمان نشخص مكان السد ده لازم تبقى فيه فحوصات الشخير كتير جدا. مش حلقتنا نقول فحوصات الشخير، لكن حلقتنا نقول أهمية هذه الفحوصات. زي إيه؟ بنعمل منظار لمجرى التنفس. المنظار ده ممكن بيتعمل والعيان صاحي، ممكن يتعمل والعيان نايم، ويتعمل كمان والعيان نايم على جنب منه. بيتعمل كمان إيه؟ بيتعمل دراسة نوم عشان نشخص الشخير. كمان جراحات الشخير ما هياش نمطية. يعني ايه نمطية؟ يعني ما فيش حاجة اسمها انا عايز اعمل عملية شخير ومعروف عملية الشخير بيتعمل فيها ايه. ده عمليات الشخير دي مجموعة كبيرة من العمليات، 20-30 عملية، احنا كل حالة بنختار منها المناسب اللي العيان عنده سدة فيها، وبنبتدي ان احنا نتعامل مع كل جزء من السدة دي عشان المجرى التنفس بتاعه يفتح ويبقى الموضوع سهل. عشان كده خبرات الخبرات في جراحات الشخير صعبة جدا ومحتاجة خبرات طويلة، عمليات كتيرة عشان الواحد يقدر يصل لمرحلة تشخيص وإجراء عمليات الشخير. يبقى كده عرفنا أهمية الدكتور والاستشاري المتخصص في جراحات الشخير. طيب ما نعمل العملية في أي مكان، نعملها في أي مستشفى مجهزة، وكل مستشفياتنا على قدر عالي جدا من الأجهزة. لكن هي المشكلة إن إحنا في جراحات الشخير عندنا بنحتاج أجهزة مخصصة ممكن ما تبقاش موجودة في المستشفيات. زي إيه؟ زي مثلا مناظير اللي هي الألياف الضوئية بسيستم كامل للمناظير، دي حاجة. زي الكوبليشن للأسف من الأجهزة الدقيقة جدا، وطبعا تواجده مش هنقول ان هو مش موجود في المستشفيات عادة، لكن هو بيبقى موجود في الأماكن المخصصة لجراحات الشخير. كم مكان مجهز لجراحات الشخير يبقى موجود فيه جهاز غالي زي جهاز الكوبليشن. جهاز الراديو فريكونسي أو التردد الحراري من الأجهزة اللي لا غنى عنها في أوضة عمليات جراحات الشخير، نظرا ان احنا بنحتاجه في حاجات مخصوصة اثناء عملية. يعني ممكن عملية شخير واحدة نستخدم فيها مناظير، نستخدم فيها الكوبليشن، نستخدم فيها الراديو فريكونسي.
كل الحاجات واكتر من كده كمان، لكن انا بتكلم على الحاجات المتخصصه جدا. غير كده المكان المخصص لجراحات الشخير لازم يبقى فيه تخدير على اعلى مستوى. التخدير على اعلى مستوى سواء كان اجهزه اللي احنا بنسميها الفيديو لارنجوسكوبي، اللي هو الفيديو اللي بندخل بيه الانبوبه الحنجريه لعيانين كتير جدا، بيبقى من الصعوبه ان احنا ندخلها بالطريقه العاديه، زائد طبيب دكتور تخدير متخصص للحالات بتاعه الشخير. قلنا اجهزه، قلنا تخدير. طيب عشان كده نصيحتي الحقيقه لكل مريض عايز يعمل عمليه شخير لازم يبحث ويدور كويس قوي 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 عن الطبيب المتخصص في جراحات الشخير والمكان المجهز لعمل عمليات الشخير. يا رب يكون موضوعنا افادكم النهارده، ودايما زي ما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.